ويعه بلا ويعه. ايش فيك ويعه؟ فضحتني لا بارك الله فيك. انا بطلع لا شفت النخره هذا يوخر وانت فضحتنا. ايش فيك؟ انا فيني طاقة، فيني شحنه لازم افرغها. فرغ باي مكان، روح فرغ بالحمام فرغها. شحنه طاقة. انا اذا تشوف اذا ما فرغت الشحنة اطلع برا ادوس ببطنها. لا يرحم والديك، لا تدوس ببطن احد انت. اي واحد يشوفه ادوس ببطنه. لا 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 حبيبي، لا لا فرغ. فرغ. فرغ بعد اكثر. فرغ فرغ شحنتك. عندك اذلف، انا افرغ بروحي مالك شغل. توقف قاعد شو اسمه. Okay طبيعي.